اليوم ان شاء الله غادي نقدموا واحد ثلاثة ديال النصائح، نتمنى يعجبكم ويعجبكم هذا الفيديو وتفرجوا فيه حتى الاخير، غادي تحتاجوه وغادي ينفعكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، دعمونا بلايك واشتراك داك التعليق الزوين ديالكم. كان عندنا قريعات خاويين زيناهم بديك الطريقة. الثانية او النصيحة الثانية، الكسكسو بواحد الطريقة زوينة وما فيش تماره، صقيه باش ما بغيتي، بالحليب ولا باللحم ولا باش ما بغيتي. والثالثة عندنا الفلفله، شرينا هذاك اليابسة وغسلناها ودرناها يبسات. ان شاء الله غادي نصوب بها الفلفله الحمراء، احسن ما نشريو فلفله حمراء من ما كنعرفو شنو فيها. هذه هي الطريقة. من بعد ما غسلتها ودرتها يبست مزيان، دابا غادي نفركها. دعمونا بلايك واشتراك داك التعليق الزوين ديالكم فضلا وليس امرا. هاد النصائح عجبوني وبغيت نشاركهم معكم. كنتمنى يعجبكم هاد الفيديو لان فيه نصائح زوينة. الفلفله الحمراء كنشريوها ما كنعرفوا شنو فيها وباش مخلطه، والله اعلم. على ما قالوا كيزيدوا فيها الياجور مطحون. من الاحسن نشريوها هكا وكتعطي احسن من اللي كتشريها مطحونه، كتعطي مزيان. نحيدو لها المجني، نخليوها بزريعتها بكلشي، لا نحيدو لها غير داك المجني. ملي غنكملوها ان شاء الله غادي نطحنوها، غادي نوريها لكم. هذه من بعد ما طحنتها، ها انتي شتي كيف كتجي هاد القريعه. هذه هي عمرتها، وهذه راه اكثر 250 غرام. رابعه جات هي هذيك، طاحت زوينة بواحد الثمن زوين، وطاحت زوينة ورخيصه. كنتمنى تعجبكم وتبدا ديروا بحالها، لان الصحة افضل من كل شيء. والان ان شاء الله غادي نرجعوا لهاد القراعي، نديروا المطايب. انا غيد وحده كتصور ويد كتصوب، غنديروا ديك باش كنزولوا داك الكاغط اللي عليهم او داك اللصقه اللي عليهم، كنحشيهم في المطايب ونكرطو بالموس حتى كيزول داكشي. هاهما من بعد ما زولتهم شي، نجيبو هاد الكويطات ديال المادلين، راه انتي شفتوهم عندي في الاول، راهم شحال هادي هما هكاك مجمعاهم. شنو كندير فيهم؟ بحال دابا اللويزه، سلمية، كروية، داك العشيبات اللي كنحتاجو في الكوزينة كنديرهم فيهم. والاحسن داك المغطايات هكاك باللوان، درنا هاد الشكل زوين، ما كتحتاج لا لصق لا والو، غير كتجمعي هكا وكيبقى شاد راسو. ملي كتسديه كيبس والمنظر كيجي زوين. واللي بغى يدير فيهم العطريه يدير فيهم حتى العطريه، صلاحوا لانهم زاج. هادي عواجت لي صوبتها عاوتاني عاد نعاودها. هكا كنكونوا تناصحنا ببعضياتنا، اللي عنده شي حويجه كيحطها نشوفوها عاوتاني حتى حنا نستافدوا، والحياة تستمر. نكملوهم ان شاء الله. يلا البنات، يلا شي تعليق زوين ان شاء الله، نتمنى يعجبكم، استافدوا حتى حنا داك اللايك ورحمة الوالدين. راحنا غير كنونسو راسنا به وصافي. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وحدوا الله وصلوا على الحبيب. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. من بعد ما كملناهم هانتي اللوين كيجي زوين والمناظر زوين، الانسان كيحاول يصمم شوية. هادو هما من بعد ما صوبتهم. هانتي دابا هادي عاد صبرتهم مده هادي وانا مصوباهم، هادي عاد الصباح صورتهم، جيت نحط الفيديو صورتهم. كيجيو غزلان. انا دايرة السكر واتاي وسنيده، درت لوين واحد وهذاك عاوتاني لوين واحد. والان ان شاء الله غادي نرجعوا للنصيحه الثالثة وهي الكسكس. هذا هو الكسكس، هي الكسكس ديال حانوت العادي اللي كيتباع بالكيلو. غنديروا له مليحة على حسب الذوق، نديرو شي معلقه ولا معلقه وشي حاجة ديال الزيت، ونخلطوه مزيان، ندخلو فيه داك الملحة وداك الزيت. الان غنزيدوه واحد شي 3 المعالق ديال الماء غير باش يشدنا في الكسكاس، ونحركوه، ندخلو فيه داك الميها، نديروه في الكسكاس ان شاء الله يتفور. حنا دابا درناه في الكسكاس وتفور مزيان. دابا ان شاء الله غادي نكبو عليه داك الماء طايب، غنديروه هكا في البانيو ونكبو عليه داك الماء طايب اللي كان تحت الكسكاس هكا، بلا تماره، بلا ما تبقى تخلطي يديك كيتحرقوا انت انا باب المعلقة انا باب يديك رشان الماء. هاد القضية ساهله، تكبي عليه داك الماء طايب وديرو عاوتاني قطار وترد عليه داك الماء طايب عاوتاني نيت. دابا الماء طايب غادي نردوه عليه، ها هو غادي نردوه عليه. احنا رديناه عليه ونخليوه حتى يقطر مزيان ونحلوه. دابا غنديروه في البانيو يتحل او في القصعه ولا اللي كان. حنا غنحلوه هنايا. شرب داك الماء مزيان وهو بلا تمر، خلينا حتى برد. دابا غادي نحلوه، ما غنديروا له حتى حاجة. ها يتمنى هذا الكسكسو يعجبكم. ها هي شفتوها نتوما، طريقه سهلة وهو ما تعجن ما والو. الماء طايب جوج مرات، المرة الاولى والثانية كبينا عليه وما تعجن ما والو. ها انت شوف دابا الان بعد ما حليناه وخليناه برد شويش، غنردوه يتفور تفويره الثانية. ها هو دابا تفور سالينه. وهذا كل واحد باش بغا ياكلو. اللي بغا يديرو باللحم وخضره يديرو، اللي بغا يديرو بالحليب سفه يديرو، واللي بغا يديرو باللبن يديرو. انا غنديرو باللبن ان شاء.